السلام عليكم. في هذا الفيديو غنوريكم واحد الطريقه ديال الصدريه ديال البيجامات. المهم غنبداو اول حاجه لابد ما يكون عندنا باتروناج غنصايبوه بحال هكا. غناخذوا عندنا الكتاف اللي هي 20 سنتيم، وغناخذوا الطول ديال الصدر عندنا 27. من هاد طول الصدر غناخذوا المقاس ديال الصدر عندنا 28. غنجيو هنايا غنديروا ديك 20 ديال الظهر وغندخلوا بواحد 2 سنتيم. هاد النقطه غنحتفظوا عليها هي، وهنايا غنطلعوا من المقاس ديال الصدر غنطلعوا بواحد 3 سنتيم. غنجيو هنايا غنديروا 8 سنتيم ديال الكتف ديال التقويره ديال الرقبه، وهنايا غنهبطوا ب 3 سنتيم. هاد النقط هاد 3 هما اللي غيكونوا لي التقويره ديال الصدر ديال التركيز بحال هكا. انا رسمتها من هاد النقطه ديال الكتف لهنايا غنديروا الطول ديال الكتف، ها هو غنرسموه. وعندنا كتف هنايا غنهبطوا ب 12 وغناخدو هنا غنرسمو التقويره ديالنا بحال هكا. هنايا قلنا هبطنا ب 12 وهنايا عندنا 8 سنتيم. هنايا غنهبطوا بواحد 5 سنتيم، هاهي بحال هكا. غنثبتها هنايا مزيان. من هنا غناخدو من هاد النقطه لواحد 8 سنتيم وغنرسمو واحد 8 اخرى. من هاد النقطتين قلنا هنا 8 سنتيم وهنايا هبطنا ب 8 سنتيم. من هاد جوج نقط غنرسم واحد الخط، وغنجيو غناخدو في الموديل عندنا هنا واحد القطعه ديال الثوب دائريه. هاهي نديرو فيها العبار ديال 2 سنتيم، جوج باش تخرج لنا القطعه متقايسه ونفس العبار. هذه هي الطريقه ديالها، جوج وناخذ كذلك هنا جوج. من هاد النقط غندير واحد الخط بحال هكا. من بعد غنشوف هاد المقاس اللي بقى عندي هنايا، بقات عندي هنا 7 سنتيم. غنبقى غادا وكنرسم 7 سنتيم كما درنا قبيلاتي نفس الطريقه. ها هي 7 سنتيم كما درنا ثاني. نديروا واحد الخط اللي غيوصل لينا هذوك النقط المتقاطعه اللي رسمنا قبيله. اذا هاد القطعه غتحيد، ما غنخدموش بها. هاد القطعه هذه هنا الثوب مسدود، غنفصلوها نقطعوا جوج قطع منها. وعندنا ها الباتروناج ديالنا دابا ديال الصدر. وكما وريتكم في واحد الفيديو قبل ديال واحد البيجامه، التبطين ديال القطعه باش كتجيني الخدمه نقيه. غنفصل كما غنفصل الكسده ديالي ولا القطعه الاماميه، غنفصل واحد الطرف اللي غيكون فيه هذا الجزء وهذا، وهنا غنكونوا هابطين بشي 8 سنتيم كافيه. المهم هذا الجزء الثاني غيتعاود يتفصل بوحديته. دابا غتمروا معايا غنقطعوا دابا الباتروناج ديالنا كما كتلاحظوا. قلنا هذا الجزء غيتانيلا ما عندنا ما نديرو به، غنحيدوا بعدا التقويره كذلك. صافي هذو القطع الزايده دابا اللي ما غنخدموش بها. مرور بكتف تركيز. هاد القطعه هذه اللي قلت لكم غنفصلوا منها جوج. هاد القطعه حتى هي غنانيليوها، ما نبقاوش خدامين بها،
صافي غنحيدوها. بالنسبه لهاد القطعه هذه غيكونوا واحد الاشرطه اللي غيكونوا هنايا، نزيد نشرحها لكم نبينها لكم اكثر. غيكونوا هنا واحد الاشرطه غنفصلوهم بحال هكا، وهنا غيكونوا فراغات. في هاد الشريط غيكون فيه 2 سنتيم ولا سنتيم ونص، كل سيده تشوف شنو باغا دير. وما بين الشريط والشريط غيكون واحد المسافه ديال 2 اونص. هنا تاني غيكون 2 سنتيم وهنا 2 اونص. دابا غنديروا التطبيق ديالنا في الثوب. انا غندير لكم غير مثال. خديت حتى واحد الطرف عندي واجد، غناخذ الطرف ديالي بحال هكا كما كتلاحظوا، جزء هنا مطوي على 2 غنحطوه بحال هكا، نثبتوه بإبر ولا كما كتلاحظوا، وغناخذوا السنتيم ديالنا ديال الخياطه. غندوروا على جزء كامل ونقوموا بالقص ديالو. كما قلت لكم قبل، باش تجيني الخدمه نقيه لابد ليا من واحد التبطين القطعه. غنفصل طرف اخر بالحق يكون حدو حد هنايا، هاد القطعه فقط. يبقى لينا هذا الجزء هذا اللي قلت لكم خصنا فيه 2 قطع كما قبيلتي، القطعه الاماميه والقطعه اللي غتكون خلفيه. غناخذوا هنا توب مطوي، فين عندي هنا كروه، غناخذوا توب مطوي وغناخذوا سنتيم هنا ديال الخياطه، ومن التحت كذلك، ومن هذا الجزء. المهم هذا الجزء هذا غنخيطوا نفصلوا منه 2 قطع. من بعد ما فصلنا القطعتين ديال هذا الجزء، دابا غنمروا لواحد الاشرطه اللي كاينين في الموديل. هذا الشريط اللي عندي هنايا فيه 2 سنتيم، عندي 2 سنتيم من غنخيطو مدوبل، يعني غيكون 2 سنتيم على 2 سنتيم اللي هي 4 سنتيم، زائد نص سنتيم ديال الخياطه غيكون 5 سنتيم. اذا خصني شريط، غنفصل واحد الشريط اللي غيكون فيه 5 سنتيم، وغيكون شريط طويل لان غنحتاج تقريبا 7 القطع، وكل قطعه عندي المسافه هنايا قبيلتي في الباتروناج عندي 7 سنتيم، يعني كل قطعه خص يكون فيها 7 سنتيم، زائد نص سنتيم اللي غيكون في الخياطه هنا ونص سنتيم اللي غيكون في الخياطه هنا، يعني خصني قطع اللي غيكون فيها 8. اول حاجه كناخذ هذيك القطعه اللي كنا فصلنا، غناخذوا الوجه على الوجه ونطويوها على 2 اللي بها غنصايلوا واحد الاعمده اللي في الموديل كما كتلاحظوا. غنخيطوها وغنحاولوا بشي طريقه باش نقلبوها. انا هنا استعملت بانسفيق كنشدي بيه واحد الحاشيه ديال الطاف ديال الثوب، وكتبقاي تدخلي تقلبي حتى كتوصلي لذاك الجزء اللي بديتي به في الاول. كنجر وكنقلبو بسهوله، وكل واحد يخدم بالطريقه اللي كيرتاح لها واللي كيعرفها. من بعد غناخذوا دوك القطعتين اللي درت منهم 2، عندي 2 دوائر داخليين مقوسين جهه الداخل. غندير الوجه على الوجه وغندير واحد 0.5 ولا نص سنتيم وغنخيط، غندوز خياطه على الطول ديال هذيك الدائره الداخليه. كنتقطع لي الخيط وعاودت الفيديو هنايا انا كملت الخياطه ديالو. من بعد غنديروا واحد نكرانيو بالمقص باش من نقلبوه ما يجيناش مكمش، يجي السطح مستوي.
كما كتلاحظوا غناخذوا الجهه اللي غتكون هي الوجه، غنكرانيو ولا نعلموا المنتصف ديالو كما كتلاحظوا باش نثبتوا هاد الخياطه وما نخليوش الجهه الخلفيه تبقى طلع. غنديروا واحد اوبور ولا خياطه رقيقه في الجنب على الطرف اللي كيكون في الجهه الخلفيه على الدوبلور كما كتلاحظوا. كنكون طاويه الخيط اللي غيكون عندي من تحت الثوب طاويه جهه القطعه اللي غتكون في الخلف، وكندوز واحد اوبور رقيق كما كتلاحظوا. بهذه الطريقه كتعاون باش الثوب ملي كيتطوى كيتقاد. غناخذوا كانت عندنا في الموديل كانت عندنا 7 سنتيم، 7 سنتيم نص سنتيم ديال الخياطه من كل جهتين، يعني 8 سنتيم. غنقطعوا دابا واحد الاعمده اللي غتكون فيهم 8 سنتيم. غناخذوا المنتصف ديال ديك القطعه الاولى، غنوضعوا شوف كنحط الاعمده وغنثبتهم بواحد فنيته ولا ابره. غنحسبوا 2 سنتيم وغنحطوا عمود اخر ولا جزء اخر كما كتلاحظوا. هاد العمليه تقدروا تقوموا بها بحال هكا تثبتوا غير الفنايت. انا خدمتها بآلة الخياطه باش كيتثبتوا احسن. كما كتلاحظوا هو الشكل النهائي اللي عندنا. دابا غنقلبوهم وغنطويو ديك القطعه ديالنا كما قلت لكم. ديك الخياطه اللي كنا درنا في الاول داك الاوبور كيعاوننا. كنديروا واحد الطي ديال 0.5 او 0.5 سنتيم، كنطويو واحد شويه ديال الثوب. هاد الطريقه كتفيدني لينا القطعه ديالنا. كندوزو على خياطه كما كتشوفوا. هاد المرحله غتجي شويه صعيبه بالحق، غير بشويه غتكملوها. حنا كملناها. غنقوموا دابا بالتثبيت ديالها على القطعه الاماميه ولا على الضوفه كما كتلاحظوا. ديك الجزء كي كنوضعوا كنخلي واحد 0.5 ولا سنتيم ديال الخياطه، كنثبتو بالابره. وهاد البلاصه اللي ثبتها بالابره غندوز عليها بالخياطه المقاده ثبتها. غنمشي للجهه الاخرى حتى هي نفسها، غنحط الوجه على الوجه وغنخلي سنتيم ديال الخياطه من الفوق وغنثبتها. غناخذ المنتصف ديال الضوفه ديالنا، ديك القوس غناخذ المنتصف ديالو نحطو القنت مع القنت وغناخذ المنتصف وغنقوموا بالتعليم ديالو. غنكرانيو بالمقص، غنرجعو غنبسطو وغناخذوا هذاك العمود اللي كاين في الوسط كما كتلاحظوا. غنحطوا ثاني الوجه على الوجه ونشدوه ونثبتوه بابره. انا ثاني هاد العمليه غنقوم بها بآلة الخياطه. كنرجعوا ثاني نحطوا الضوبه ديالنا مقاده وكنشوفوا كل عمود فين غيجي باش كتجينا الخدمه ديالنا مستويه ومقاده. انا كملت ثبت جميع الاعمده بالماكينه ولا بفنيت باش ملي ثبتيهم، المهم تكون ثبتيهم. غناخذوا القطعه اللي كنت قلت لكم في الاول مفصلينها تبطين او خلفيه اللي كتعطي الوسطه ديالها، كتكون عندك القطعه ديالك ملي كتسالي كتلقاها مفينيه ونقيه. غندوزو غنوريكم دابا المراحل اللي غندوز الخياطه ملي غنبداها. وغندخل ديك الاعمده اللي صايبت غندخلو من الداخل وغنبدا ندوز الخياطه ديالي المدفونه كما كتلاحظوا. كنخيط الضوفو مع التبطين. في هاد المنطقه غيكون عندي الثوب مجموعه، نقطع واحد المثلث باش غتجي السطح مستوي. وفي هاد الجزء غيكون عندي الثوب شويه مكمش، غنقلب وغندير واحد الكرانه واحد التقطيعه حتى كنوصل الخياطه اللي كاينه تما باش كيتطلق ليا الثوب. هادو من بعد المهارات اللي شاركتها معكم باش تجيكم القطعه مخدومه مزيانه.
انا كنكريميها وغنقلبها وغتشوفوها. ها هو دابا الشكل النهائي، وغنقدروا نزيدوا عليه شي وريضات كما كتلاحظوا. وانا راه الاشاره لاي موديل او اي حاجه ما فهمتوهاش صيفطوا لي في لي كومونتير ونصايب لكم الفيديو.